السيدات والسادة النواب المحترمون، شكرا على هذا الأسئلة، على هذا السؤال المهم. والسياحة الداخلية تشكل مهمة إذا تشكل 33% للسياحة في المغرب. تشكل 33% للسياحة، إذا عندها أهمية كثيرة. طلعوا ليالي المبيت من 2.5 مليون في 2001 ل 6 مليون ونص في 2016. إذا طلعت السياحة الداخلية. وفي الاستراتيجية ديالنا السياحة الداخلية في الرؤية ديال 2020 عندنا إذا باغي نضاعفوها، تضاعف، وباش توصل ان شاء الله ل 40% في السياحه في البلاد. اذا عندنا في الحمد لله. اذا الوزاره خدامه على باش تشجع هذه السياحه على 3 المحاور. اولا تدير الاشهار وتنشيط السياحه واذا ترويج. ثانيا توزيع افضل على جهات المملكه. وثالثا خلق محطات سياحيه تلائم خصوصيات السائح المغربي، وهي محطات بلادي. هذه المحطات اولا السعر ما بين تحدد ما بين 150 درهم و 550 درهم. اذا باش نشجعوا المغاربه باش يمشيوا لهذه المحطات. وثانيا هذه المحطات خدينا باعتبار العادات ديال العائله المغربيه والتقاليد. اذا تم حلينا 3 ديال المحطات في اكادير وفي إفران وفي المهديه. والوزاره تلتزم باش تشجع المغاربه باش يسافروا. اذا وغادي شكرا السيده الوزيره. تعقيب الفريق الاشتراكي اللي تقدم احد النواب، مشكور السيده النائبه.